أسألك باسمك الكريم ووجهك المنير وسلطانك القويم وأنت على كل شيء قدير أن تخرجني من حولي وسلطاني إلى حولك وسلطانك، فإنك ملك من في السماء وملك من في الأرض ولا ملك فيهما غيرك. قدرتك في السماء كقدرتك في الأرض، وسلطانك في السماء كسلطانك في الأرض، ولا حول ولا قوة إلا بك، وسبحانك اللهم سبحانك. ألجأني يا مولاي إلى رحابك عظيم عفوك الذي عدت به على الخاطئين، ثم لم يمنعك تماديهم في الخطايا، أن جدت لهم بالمغفرة. فيا من رحمته واسعة وفضله عظيم، اغفر الذنب العظيم يا أرحم الراحمين. اللهم أنت رجائي، وإن جئتك بالخطايا التي تنوء بها التوبة، فبعزتك وجلالك ما أردت بمعصيتي أن أكون عبدا عصيا، ولكن سولت لي نفسي وغرني سترك المرقى علي، فعصيتك بجهلي وجهالتي. والآن من من عذابك يستنقذني إن لم تكن أنت يا مولاي منقذي؟ وبحبل من أعتصم إن قطعت حبلك عني؟ أما أنا لي أن أستحي من ربي؟ أما أنا لي أن أبكي على خطيئتي؟ أما أنا لهذا القلب الجافي أن يخضع؟ أما أنا لهذه النفس أن تخشع؟ أما أنا لهذه العين أن تدمع؟ الآن آن يا ربي أن وعزتك آن. اللهم ارزقني عينين هطالتين تبكيان بذروف الدموع وتملأني من خشيتك قبل أن تكون الدموع دما والأدراس جما. وارحم اللهم عبدا يسترحم يا أرحم الراحمين. اللهم هذه آثاري وهذه مدامعي، وأنا عبدك وأنت العفو الغفور. سبحانك اللهم سبحانك، اللهم لا تعاجلني.
صراط المستقيم صراط الذين